يلا حميد، هسه جاي يصور الهدف، ذاك الجقاره. ذيك الجقاره الهدف. بس خلتها لا ترمي. شوف الجقاره. اي. مو تحرك، لا تطيح. هاي الجقاره الهدف، هذا حميد. واذا ما لحقتها تمسح الفيديو. انا مسح، ما اودي هناك ناحية اسمها النصر. او عرسي والله. والله صدق على امي، امي هاي تقول عرس. يا حميد، توكل على الله، قول يا علي، لا تستعجل ابد. تعال تعال تعال. عاشت ايدك. هاي الجقاره. تعال، شلون شقتها، بس خلينا نشوف البوشه وين راحت. البوشه راحت، هاي الجقاره. هنا عندكم ابن الناصريه، كفيلكم الله، ابن ام جهاد والله. والامير على قصها قص. عافية ابو رتاج، عافية اخوي. خلي.